صباح الخير الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم دايرين مع الصحة؟ كاش برد؟ قولوا لي في les commentaires شيرات، وقولوا لي يا وليداتكم واش جابوا في الاختبارات. ان شاء الله ربي ينجحهم ان شاء الله يا ربي، وتشوفوهم في اعلى المراتب. والله شيرات كما العادة والعوايد، خطره نجيب لكم وصفه، خطره نجيب لكم روتين، خطره نجيب لكم تحويسه. خطره اليوم بغيت ندير لكم روتين تاعي تاع نهار اليوم. راني باغي نشارك معكم، بندير حشايه عادي، وراني باغي نشارك مع خواتاتي الروتين تاعي تاع نهار اليوم انا ووليداتي. donc الحاجة الاولى كما راكم تشوفوا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، راكم تشوفوني موجده هنايا سني فيه papier cuisson. علاش؟ parce que انايا كما قلت لخواتاتي الكمون كنت نجيبه بودر ولا الريحة تاعه تروح لي، دوكا راني نجيبه حب. راكم تشوفوا كمون حب، voilà ها ولا كمون حب غادي نديره. bien sûr هذا نقيته شيره parce que كانت عندي quantité كبيرة، راني déjà درت منه، قلت علاش لا نشارك مع خواتاتي. هكا نحله في وسط الصينية. شوفوا الشيره باش يجيكم بنين ويجيكم ديك ال goût تاع الكمون ويجيكم خضر. شوفوا كيما راكم تشوفوا، ها راكم تشوفوا خواتاتي، ندخله في le four يحمى غير شوية، ماشي ينحرق، يحمى يعطينا واحد ال goût. شنو نقول لخواتاتي؟ هيا ندخله ونولي معاكم. وهنايا الشيرات كيما راكم تشوفوا في هاد الباسينه راني دايرة البطاطا ديك الرقيقة، ها هي انا شوفوا ديك البطاطا الرقيقة نديرها شوية في الماء، نبلع على هذوك les produits chimiques تاعها. وهنايا كيما عاودت خواتاتي الحوت، راه كامل الصباح شاري الحوت وجا، راني بلا support، c'est pour ça ما j'espère تكونوا تشوفوا غاية. جاب لي الحوت، جاب لي هذا الحوت هذا، شوف هاي كاين لي حبه تاع روجي، جاب لي هذا، جاب لي شوية سورير ثاني هذا، وجاب لي هذا جي petit merlan، جي كي ال merlan هذا، تعرفي واحد ال goût فيه. شوفوا كي ال merlan، راكم تشوفوا جي كي ال merlan، تعرفوا واحد الريحة. شنو نقول لخواتاتي؟ وجاب لي pageot ثاني، جاب لي كاع en tout، جاب لي قريب ب2 كيلو، جاب لي شوية pageot ثاني. شوفوا كيش pageot، pageot من يكون هكا رقيق شباب بزاف. وهنايا جاب لي ثاني، جاب لي les crevettes كيما عاودت خواتاتي، هادو les crevettes هادو cuites. voilà ندير لكم بهم les verrines ولا ندير لكم بهم حاجة، déjà راني شاريه بزاف صوالح، غادي ندير لخواتاتي les verrines. voilà هنا جاب لي mélange تاع الكروفيت وتاع ال merlan، شوفوا ال crevettes وال merlan. voilà شوفوا راكم تشوفوا، جاب لي قد كيلو ورطل هنايا، وهنا جاب لي قد 2 كيلو كاع mélange. دوكا شيرات كيما عاودت خواتاتي ما غاديش نوريكم كي نقي الحوت وكي غادي نواسيه، نوجد كلشي ونتلاقاو ونشوفوا كي نديروا الحشا تاعنا، parce que راني مع العشية، راني مع الزوج، قلت نرمي عشية من دروك، راني باغي شوية شوربة، راه عندي القزبر والنعناع. هاي الشوربة تاعنا، شوف كيما راكم تشوفوا بحشيشها بنعناعها بلحمها. شوفوا راني مخليتها تتقلى من الساع، انا ما نبغيش نخلط كيما هكا المرة، انا des fois نرمي كلشي بارد في البارد. والله العظيم شيرات، والله شهيدكم في الجنة تقول ريحه رملة راهي عندي، انا نبغي الصوالح في داري. دوكا نمرق نبلع عليها. وكما عودت خواتاتي راكم شفتوا les épices تاع اللي نديرهم في الشوربة، انايا راهي عندي في القناة، تدخلوا شوفوها. شيرات راني نقي في الحوت، شوفوا هاد l'appareil، شوفوا كشابه، و franchement جاية la forme تاع حوته efficace. شوفوا والله العظيم ساعدتني في une seconde. شوفوا راني حاطت لكم الحبة تاع ال pageot هنايا، شوفوا ها نقعتها نجيب côté زاوج، شوف دروك نديرو الوسط، ها وهاي الحبة تنقات. شوف والحيه اللي مليحة فيها les arêtes يقعدوا داخل، حبه ولا زوج هكا يخرجوا كاع les arêtes يقعدوا داخل. وهذه شتها راهي تنباع في الجزائر، راهي متواجدة غير 10,000 وقيله ولا 15. شتها البارح في واحد ناتشون اللي داير ال live شتها. donc الا بغيتو تنقصوا على رواحكم في رمضان ما تبقاوش بالخدمي، الخدمي des fois تجرحوا رواحكم، des fois راكم عارفين شو كيدخل لكم. هذه franchement efficace. راني جبت لكم حاجة وريتها لكم خواتاتي. دوكا نكمل كاع الحوت تاعي. والله الشيرات من بعد اللي نقيت الحوت تاعي. كيما وريت لكم نقيت صويحاتي، طيبت الشوربه، دوك نوريها لكم. هنا غادي ندير خبز تركي، الحوت مازال ما قليتوش، غادي ندير خبز تركي راه عندي في القناه، راني مشاركاته مع خواتاتي شحال من خطره، نعاودو قدامكم vite fait. هنا بسم الله عندنا كاس تاع حليب، انا الحليب تاعي راه بارد parce que الماء راه حامي بزاف. voilà بسم الله، العبر اللي تبغوه عبروا به شيرت، انا درت هذا الكاس وانتم ديروا اللي تبغوه. قلت لكم الماء راه عندي حامي والحليب جبته من الفريجيدير. كاس ماء، كاس حليب كما راكم تشوفوا، عندنا مغرف ونص تاع خميره parce que راني في الشتا، انا الخميره صايبه تكمل لي اللي نشري. كاس عفوا مغرف ونص خميره، مغرف ونص. عندنا مغرف تاع سكر، مغرف معمره كبيرة تاع سكر باش تطلع عنا الخميره تاعنا. والخبز تاني يجي شوية يعطينا كل شوية كما راكم تشوفوا خواتاتي. عندنا ربع كاس تاع زيت، ربع كاس تاع زيت، voilà ها كما راكم تشوفوا ربع كاس. ديروا كلشي كاع المقادير في ضربه، ما تخافوا ما والو. هنايا نجيب fouet ونجي voilà شيره. هنا جبت fouet، نخلطوا ديك الخميره تاعنا، نخلطوها غير شوية. انا déjà درتها، رحت بالخف عند الدراري وجيت، الخميره déjà دابت كيما هكا. والفرينه ما نطيقش نعطيكم العبر خواتاتي parce que كل وحده والفرينه تاعها، ونعرفوا كاع الخبز تاعنا، نعرفوا بلي الخبز ما يجيش يابس وما يجيش تاني جاري. كاين الخبز اللي يجي جاري ديري direct في السني، هذا خبز تركي يجي normal. voilà بسم الله نديرو الفرينة قبل ما نديرو الملح. voilà هنايا نديرو الملح تاعنا بسم الله. alors هنايا شيرات انا ندير هكا parce que الملح انا نخاف منه شوية رقيق بزاف. voilà شيرات هنا اللي يبغي يدير سانوج وحبه الحلاوة يدير، انا ما نديرش، انا ندير في la décoration. بسم الله normalement ما نسيت والو. لمو داك الخبز تاعنا ويجي وافي. شوفوا انا غير بهذا الكاس دوك تشوفوا شحال غادي يدير لي، غادي يدير لي زوج خبزات كبار ولا يدير لي ربعه صغار، ماشي صغار moyen. قلت لكم ما تيبسوش بزاف، دوك نوريكم النتيجة. نلمه شيرات هذا هو الخبز تاعنا، شوفوا كي جا طري. شوفوا قلت لكم ما يجيش طري بزاف وما يجيش تاني، شوفوا كي يجي vraiment طري في اليد وما يجيش يتلصق بزاف. شوفوا كم تشوفوا ها ما يجي يتلصق ما يجي. شوفوا درت له غير شوية تاع زيت، شوفوا كي جاني ما شاء الله. درك هنا غادي نخليه يخمر الخمرة الاولى ومن بعد نرجعوا نشوفوا الخبز تاعنا. شيرات ها ولا الخبز تاعنا، شوفوا من بعد اللي خمر درته في السنيوه. انا هنا جاتني هذا ال moule، انا درت هذا ال moule تاع cœur، انا بغيت ندرته voilà. ودرت زوج خبيزات هنا صغار. راكم عارفين الخبز التركي كيجي داير، يجي مثقب. غادي نوري لخواتاتي هذا، انا جربته معكم شحال من خطره. par contre انا ندهنه قبل ما ندير له la déco ولا la forme، غير بيديكم، غير هكا بصبعيكم، ها غير هكا بصبعيكم وديري لها هذوك الخطوطه. سمحوا لي ال support ما راش عندي، داهولي سمير، c'est pour ça نصور هكا، mais كلشي راه باين normalement، راه عندي في la chaîne، راني دايرتها بال support هكا. شوفوا كي يجي داير، يجي كيما هكا. ديروا نتوما الاشكال، ديروا الشكل اللي تبغوه كيما هكا. من بعد ديروا له الجلجلان وديروا له الحبة حلاوة وطيبوه عادي. والوصفه راهي عندي في la chaîne، ادخلوا ديروا خبز تركي نونو ديليس. شيرات انا غادي نكمل la décoration ونروح لحاجة واحدة اخرى من بعد نتلاقى. voilà شيرات راني كملت العشاء تاعي كيما راكم تشوفوا، راني كملت. دوك بغيت نوري لخواتاتي الخبز كي جا، الخبز التركي déjà راكم مجربينه. شوفوا واش نقول لكم، واش الطراوه، البنه، الخفية. درت هذه على شكل cœur، شوفوا كي جات شابه. سمحوا لي على التصوير parce que راني نصور بيد. support داهولي سمير، هادو طيبتهم شوية ملاح سمير. انا نبغي الخبز هكا. والحوت تاعنا شفتو وريتو لكم، قليت غير نص وخليت النص درتها في congélateur. ال crevettes تاني عطيت نصها لوليدي تعشى بها parce que ما بقى حراي déjà 8:15. وهذه الشوربة تاعنا شوفوا كي جات دايرة. دوك نجيب مغرف نوريها لكم. عفوا voilà شيرات الشوربة كي جات دايرة، شوفوا ما شاء الله، شوفوا جات بيها بلحمها، شوفوا كي جات شابه ما شاء الله. شهيتكم ان شاء الله في الجنة خواتاتي. وهذا الكمون اللي قلت لكم عليه، شوفوا الشيره ديك الخضوريه كي تجي دايرة، شوفوا ما شاء الله. طحنت غير هاد قد بلاره صغيرة والاخر خليته انا كيما هكا ندير. انا toujours الكمون كيما قلت لكم نشريه حب. نطحناه، نحمية ونطحناه، وهذه هي. ولا شيرات تسمحوا لي بس اليان تاع فيرها قاعد تحت ارواح، كنت نعشي فيهم وراهم يتفرجوا، درت لهم شوية la télé، دوك نرقدهم. اليوم راني retard في الرقاد، الدراري راه خوله قريتها راه يبكي، c'est pour ça قلت راه يروح سلك. Bon شيرات، كيما راكم تشوفوا كمونها ولا عطيت لخواتاتي هكا فكره، ما تشروش مطحون، اشروه عفوا ما تشروش غبره، اشروه حب وطحنوا وحدكم. وشاركت مع خواتاتي الروتين تاع نهار اليوم، حشايه الخبز تاعي راه في la chaîne، الشوربة راهي في la chaîne، ال crevettes تاني بالمعدنوس والثوم تاني راهي في la chaîne. Donc كان هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم شيرات. اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime، تقولوا لي رايكم في الاطباق اللي ندير لكم فيهم والروتينات اللي ندير لكم فيها، ونتلاقى ان شاء الله في وصفات جدد. سلام.